ها ولا حسين يحب l'équipe nationale، ها حسين جناد ولا يبغي l'équipe nationale. يو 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 يو، ça y est خلاص، راح جمال بلماضي، دروك 5 سنين ما حبش l'équipe nationale. هذا خلعني بن، قال لي شو اكتب، شو اكتب؟ قال لي حسين. قلت له شكون حسين؟ قال لي جناد. قلت له مالو؟ قال لي دار منشور. قلت له على من؟ قال لي l'équipe nationale. وراه زاهي، وراه زاهي، زاهي بالتعادل في نيلسون مانديلا. والله لا راه زاهي. اسمع جمال بلماضي، اسمع، اسمع جمال بلماضي، اللي يبغوا l'équipe nationale، اسمع جمال، اسمع. فلاديمير، الله اكبر على الحق، فلاديمير في روسيا وفلاديمير في نيلسون مانديلا. المنتخب باش منتخب جنوب افريقيا تلقى 3 اهداف في الدورة تاع كاس افريقيا في الكوت ديفوار، وفي نيلسون مانديلا تلقى 3 اهداف. اسمع يا جمال، راهم زاهيين، تلقاو 5 اهداف في زوج مقابلات، وراه زاهي حسين. إيه، هو شاف اللي ماركاهم ضد مانديلا، بصح ما شافش اللي ماركاوهم له في مانديلا ومع بوليفيا، هذه ما حسبهاش. هذا حسين جناد ما فرحش ب la Coupe d'Afrique، القلة النجمة الثانية ما فرحش بيها، بصح راه يتصوني partout، والثلاث اهداف اللي سجلهم ضد جنوب افريقيا فرح بيهم. اسمع جمال بلماضي، اللي كان يخرج لك التشكيلة اللي كانوا يديستابيليزو في l'équipe nationale، si كانت عندهم اهداف يا جمال بلماضي، كانت عندهم اهداف مبرمجه، دروك يولوا يبغوها. راك فاهم جمال؟ دروك يولي يبغيها حسين، راه يبغيها، راه زاهي، راه ناشط، ال moral راه طالع له. لم يتلقى فريق جنوب افريقي، لا لعب مع الكوت ديفوار ولعب مع منتخبات قوية وهي المالي وناميبيا، غير ناميبيا الفريق العالمي، ولعب ضد تونس والمغرب والرأس الأخضر ونيجيريا والكونغو الديمقراطية، ما سجلوش عليه 3 أهداف، وحنا في زوج مقابلات سجلوا علينا 5 أهداف، وحنا دايرين 35 مقابلة بدون انهزام، وجبنا قلنا وما فرحش، لم يفرح يا جمال. واليوم هاي بانت، راهي باينة من كان يهدم في جمال، راهي باينة، ماشي في جمال، من كان يهدم في المنتخب لمصلحة، parce que هنا تزهى، تزهى تزهى تعادل، ذهب تعادل في نيلسون مانديلا مع جنوب افريقيا، حاشا نعمة ربي. غير البارح بداو يلعبوا كرة قدم، هما ال sport المفضل عندهم الريكبي، ما عندهمش البالون. هيا بزاف تكبرونا فيها، هذوك ما يعرفوش كرة القدم، هذوك صار لهم كيما les Américains، les Américains خاطيهم كرة قدم، والجنوب افريقيا فاني خاطيهم كرة قدم. كاش ما عندهم لاعب يلعب في تشيلسي ولا في الريال ولا في البارسا ولا ها، بزاف بزاف ما مركتوها. المواقع راهم يريحوا، التلفزة راهي تريح. قلنا النجمة الثانية والقلة ما فرحش بها، فرح ب3 اهداف سجلهم ضد جنوب افريقيا، تقول سجلهم ضد البرازيل ولا تقول سجلهم ضد الارجنتين، تقول ربحنا الالمان، تقول ربحنا، مش عارف انا ربحنا. تعادل في عقر دارنا في المنزل، تعادل ونجرو مورا النتيجة ومسجلين علينا 5 اهداف، يفرح بالثلاث اهداف اللي سجلناهم contre جنوب افريقيا، تقول هذا جنوب افريقيا quatre coupes du monde، هذا فريق افريقي 100%. هذا ما كان فريق افريقي 100%، هذا ما كان، لا اكثر ولا اقل. ما عندوش لعابه يلعبوا في احسن الاندية في اوروبا، وهذا دليل باللي techniquement individuellement sont pas trop très forts. هما coupe du monde في الريغبي يروحوا باه يجيبوها، ماشي coupe du monde في ال football ماشي تاعهم. و la preuve ما عندهم حتى coupe du monde دينا، بصح تحوس عليهم في la coupe du monde عندهم تاريخ تاع الريغبي. يا دينك زعم، اسمع اسمع اسمع. للعلم ان جنوب افريقيا في الكان كوت ديفوار منتخبات قوية وهي المالي، ناميبيا، تونس، المغرب، الرأس الأخضر ونيجيريا والكونغو الديمقراطية، سجلوا عليه 3 أهداف، وحنا سجلنا عليه 3 أهداف راه زايد، وحنا سجلوا علينا 5 أهداف. ما هو زاهي بها هذه، ماهوش يقول باللي يا ودي ماشي الهجوم اللي يربح، هو الدفاع، المنظومة الدفاعية هي اللي تربح. هذا ما على بالوش، هذا ما على بالوش باللي اللي يدير الألقاب لازم يكون عندك حارس عالمي، لازم تكون عندك منظومة دفاعية باش تروح تجيب الالقاب. اذا ما كانتش عندك منظومة دفاعية ما دير والو بالمنظومه الهجوميه، ما دير بها والو. اللي كان مطرطق غوارديولا كي جا للسيتي، كانت عنده problème في la défense، les attaquants كانوا يماركوا بالزوج بالثلاثة ويتلقاو اهداف. يعني المنظومة الدفاعية تفوت قبل المنظومة الهجوميه. هذا ما على بالوش بها، درك نوروها له. ماهيش المنظومة الهجومية قبل المنظومة الدفاعيه، لا لا. الناس تبدا بالاولى هو ال gardien، ومن بعد تزيد المنظومة الدفاعية اللي تمشي مع ال gardien باش تدير النتائج الجيده. اذا ما كانش عندك حارس مرمى قوي ومليح ما ديرش النتائج. علاه؟ parce que تسجل ويسجلوا عليك، donc ça veut rien dire. واللي يبغي يربح الالقاب لازم يحسن روحه في المنظومة الدفاعية ماشي في المنظومة الهجوميه. هنا تسجلوا علينا في زوج مقابلات خمس اهداف، يصبح يدير منشور فخور به بوتين في روسيا وفلاديمير في نيلسون مانديلا. ما فرحش بالقله، ما دارش عليها منشور هكذا. القلة النجمة الثانية ما دارش عليها منشور وزها بها. ال 35 مقابله بدون انهزام ما دارش عليها. اليوم بانت الحقيقة تاع هذو الناس، راهي باينة الحقيقة تاع هذو الناس. كانوا يدمروا في المنتخب وليس جمال بلماضي، دمروا المنتخب لمصلحة شخصية باش يجوا صحابهم، parce que يدير منشور كيما هذا كارثه. هذا يبين وش اللي كان يهضر عليه جمال، ليس لهم علاقة بالمنتخب بل للمصلحه. وقالها غادي تير على قسامه، قال راهم يحوسوا يكسروا فيا بكل الوسائل، ils s'en foutent l'équipe nationale. هذا ils s'en foutent l'équipe nationale. الان بدا يحب المنتخب، اليوم راه يبين باللي راه يحب المنتخب وراه مع المنتخب. اما في 5 سنين ما حبش المنتخب. بصح حنا نحبوا المنتخب بعد بلماضي، نحبوه. حنا نمشوا مع المنتخب ونساندوا المنتخب ونسيبورتوا المنتخب، ما نديروش كيما نتوما، ما نكسروش المنتخب للمصلحة الشخصيه.